السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أبو يوسف لصيانة السيارات في المحمودية. معلش يا أصدقائي، كنت عيان وملازم الفراش ليا شهر دلوقتي وكام يوم. إن شاء الله النهاردة معانا معلومة جديدة بعيدة عن السيارات، هي بس برضو صيانة الغسالة الأوتوماتيك. معايا الجماعة في البيت بيقولوا الغسالة ما بتعبيش مية، وبالتالي ما بتشتغلش. المهم صديقة من أصدقاتها اديتها رقم التليفون بتاع واحد من الجماعة بتوع الغسالات الأوتوماتيك. قال ياخد 200 جنيه كشف. ليه يا عم 200 جنيه كشف؟ ده احنا بنعمر الموتور في الأيام الغلو دي عشان نراعي ظروف الناس والمعايش. الناس اللي بتعملوا ب1000 جنيه بنعملوه ب800 جنيه و700 جنيه. يبقى انت تاي تبص بصة تشوف هي عايزة ايه ولا فيها ايه، عملتها ما عملتهاش تاخد 200 جنيه. طبعا انا بالنسبة لي كلام زي كده قلت لها لا سيبيها، لما اقوم اخف شوية انا هقوم اشوفها. انا عملتها قبل كده الغسالة كان فيها شغل، وبرضه قالوا لي 1200 جنيه اللي طقم رمان بلي الحلة ومش عارف ايه وبتاع. المهم عملتها ما كلفتش عليها 200 جنيه. طبعا معايا نصائح من اهل الذكر اللي هم بيشتغلوا في المجال ده، اللي هم عندهم ضمير. صلوا بينا على النبي عليه الصلاة والسلام. وأوديكم معلومة بسيطة خالص، وأي ست أي ربة بيت في المنزل أي راجل ملوش في الصيانة يعملها ويوفر على نفسه. طبعا احنا في أسوان، يعني مش هقول لكم ايه وضع المية وشبكات المية والكلام ده كله. المهم ما علينا، خلينا احنا في موضوعنا. حاجة بسيطة جدا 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 أدت إلى وقوف الغسالة وعدم تشغيلها. دي الخرطوم اللي بيركب في المية الداخل في مصفاية شايفينها، بس انا غلطان اني ما وريتها لكمش لما فكيتها. دي كان هنا رواسب سداها، رواسب سداها. طبعا ده مقفول، مفيش مية هتخش الغسالة، بالتالي الغسالة مش هتشتغل. اللي يعجبه الفيديو بتاعنا يعمل لنا لايك وشير واشترك في قناة محمد يوسف. وان شاء الله ان شاء الله ربنا يكرمنا كده. الموتور 32 اللي فكينه في الورشة، صاحبه قال يا ابو يوسف متى ما تقوم بالسلامة ان شاء الله تعملهولي، مش عايز حد ايه تاني. لو حكمت الظروف هجيب موتور كامل استيراد، بس الموتور ده محدش يقفله غيرك زي ما حليته. فاحنا بنطرح سؤال، لما ناجي ان شاء الله نقفل الموتور ده يبقى بالتفصيل جزء جزء بالتفصيل، ولا زي ما بنصور كده نوريكم ايه الحاجة ونقفل حاجة ونصور بعد كده حاجة تانية وكده، ولا جزء جزء بالتفصيل كأنك انت اللي بتفك وتركبه وقاعد معايا. واللي يعجب الفيديو بتاعنا اعمل لنا لايك وشير، ويا ريت تدونا رأيكم في موضوع الموتور ان شاء الله اللي هنبتدي بإذن الله ربنا بعد ما كرمنا ودانا الصحة شغل فيه، والعمل كله بضمير واحد في أي عربية ولأي إنسان. والحمد لله ربنا يكرمنا على هذه النعمة. تحياتي للجميع والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما تنسوش اللايك والاشتراك وتفعل زرار الجرس عشان يوصلك كل جديد إن شاء الله. مع تحيات أبو يوسف، السلام عليكم ورحمة الله.